أحداث المسلسل بتبدأ في فصل في المدرسة اللي فيها البطلة اللي بتحب تذاكر اللي على مزاجها، علشان كده بتكون أغلب الوقت سرحانة في الحصص اللي بتحسها مملة، فالمدرس بيوقفها علشان تجاوب وبتطلع شاطرة وبتجاوب صح. بس ده ما بيعجبش المدرس، برضه بيقرر يعمل لها استدعاء ولي أمر، واللي بيبقى الاستدعاء التالت ليها الشهر ده. بتحاول تقنع أخوها يجي معاها، وفعلا بتبعت له تقول له إنه وحشها، بس هو ما بيعبرهاش علشان عارف إن الحنية دي أكيد وراها حاجة. فالبطلة بترجع البيت زعلانة لأنه ما عطاهاش فرصة تطلب منه أي حاجة، والبطلة بترجع البيت وأمها بتقول لها إن أخوها في البيت لأنه في العادي بيكون في سكن الجامعة، فبتقول لها بس فرجت، وبتروح جري على أوضته. بس أول ما بتدخل بتتفاجئ بشاب وسيم جدا في أوضة أخوها، وده بقى بيبقى البطل صاحب أخوها وزميله في السكن. وأول ما البطلة بتشوفه بتقول له إيه ده يا يان، أنت عملت عملية تجميل؟ أنت إزاي حلويت كده فجأة؟ وفجأة لقيت أخوها وراها، وده اللي خلاها تتحرج لأنها قال يعني ما كانتش تعرف إن في ضيوف في أوضته. والبطلة بتفضل تناقر في أخوها وتضايق فيه لحد ما بتبكي، وبتسمع الأم صوت بكاها، فبتروح لها على أوضة أخوها علشان تضربه لأنه زعلها. وفعلا ده اللي حصل، وكل ده والبطل مش قادر يصدق إن العفريتة المقرودة دي ممكن يطلع منها كل ده. ولما أمها وأخوها مشوا، البطل لقاها هديت، فقال لها إن بعد اللي عملته ده أخوها مستحيل يوافق يساعدها. فلسه هتبكي تاني، راح البطل قعد يهديها، فمسكت فيه وقالت له طالما فتنت على أخويا يبقى هتساعدني أنت مكانه. وفضلت تزن عليه إنه يجي معاها ويعمل نفسه أخوها ويخلص الموضوع في المدرسة، فوافق فعلا. بس تاني يوم استنته كتير وما جاش، ولما خلص اليوم لقيته جاي واعتذر لها لأنه ما كانش يعرف مواعيد الانصراف بتاعة المدرسة. وفعلا دخل كلم المدرس، ولما خلص خلاها تدخل تعتذر له وتوعده إنها هتركز في دراستها ومش هتعمل مشاكل تاني في المدرسة، وإلا هيروح يقول لأهلها. وبعد سنتين بتبقى البطلة كبرت ما شاء الله وبقت شابة حلوة في تانية ثانوي. وفي يوم سمعت إن أخوها هياخد عربية أبوهم علشان يرتب حاجات في السكن هو وصاحبه، والبت سمعت اسم صاحبه من هنا وشبطت في أخوها، وقعدت تقول له أنا لازم أجي وأساعدك يا حبيبي في ترتيب حاجتك. والواد كان متفاجئ إيه الحب اللي يقلق ده، وبعد ما كان رافض وافق في الآخر. وبعد المدرسة راحت علشان تساعد أخوها، ولما لقت عربية أبوها راحت تبص على اللي فيها، لقت البطل وراها. وكان البطل مبهور وقعد يقول لها انت كبرت امتى وحلويتي. ولما لقى ثعلب لعبة عجبها قال لها لو عايزاه خديه، فحبت تعمل فيها كبيرة، فقال لها لو ما خدتهوش هرميه، فخدته بسرعة. ولما طلعت اتعرفت على زمايل اخوها في السكن وهم شيان ويان. ولما عرض عليها اخوها تيجي تاكل معاه هو وصاحبه، رفضت على طول لانها عرفت ان البطل مش جاي علشان بيشتغل في دوام جزئي. وعلى بالليل اول ما رجع البطل للسكن لقى اخوها بيقول له البت بتقول انها نسيت حاجة معاك. ولما اتصل عليها اتفاجئت لما ردت ان اللي بيتصل ده مش اخوها، وعرفته انها نسيت دفترها معاه ومحتاجة تكتب فيه واجب مهم بكرة، وعايزة يكتبه لها علشان اخوها لو عرف مش هيرضى. فقال لها البطل بص يا حبيبتي انا مش هكتبهولك، بس هقابلك الصبح قبل المدرسة وهساعدك انك تكتبيه بمعرفتك. وتاني يوم الصبح اتقابلوا واتبسطت جدا لما لقيته جايب لها لبن، فاخدته منه مع انها عندها حساسية، وفضلت تبصله من تحت لتحت وهي عمالة تحل الواجب. وبعدها البطل وصلها المدرسة، ولما جات تشوف هو شاف الشعر اللي بتشتم اخوها فيه في الدفتر، لقيته حط لها ورقة في هدومها بس معرفتش تقراها غير لما رجعت البيت. ولقيته كتب لها شعر لطيف وبيمدحها فيه وبيقول لها انه مبسوط انه رجع شافها. فكانت مبسوطة جدا لدرجة انها قعدت ترسم المواقف اللي حصلت بينهم يومها. ومسكت ازازة اللبن غسلتها واحتفظت بيها، وبعدين عرفت من ابوها وامها انهم هيروحوا يحضروا فرح واحد صاحبهم وهيخلوا اخوها يقعد معاها علشان ياخد باله منها. وفعلا اخوها جه علشان ياخدها معاه علشان ياكلوا بره، فمرضيتش تروح معاه. واول ما عرفت ان البطل جاي قعدت تقول له يا اخويا طبعا كنت هاجي. وفعلا جهزت وراحت، واول ما ركبت العربية اتفاجئت بان شيان هو اللي بيركب معاها مش البطل، فاتضايقت بس رجعت اتبسطت تاني لما لقيت البطل كمان جاي معاهم. في المطعم كان البطل مهتم بالعروسة الصغيرة وبيراعيها ولا كأنه أمها. وبعد ما خلصوا أكل لما لقى فيه دبدوب عاجبها وعايزة تلعب لعبة كده علشان تكسبه، ساعدها على طول وجابهولها، فكانت مبسوطة قوي بالخروجة معاه. وبعد فترة كانت رايحة مع صاحبتها عيد ميلاد واحد زميلهم من إعدادي، واللي كان معجب بيها من زمان وبيعترف لها بمشاعره كل يوم وهي بترفضه، واللي اسمه فو. وكانوا هيتقابلوا في كافيه في وسط البلد، وهوب لقت البطل كمان شغال هناك. ولما بيشوف البطلة وصاحبتها بيسلم عليها وبيقول لها تدخل
تطلب اللي هي عايزاه، ولما بتيجي تدفع الحساب بيقول لها هاتي يوان زيادة علشان عمالة تبصلي كتير، بس ما بيرضاش ياخد منها أي فلوس في الآخر. وبتروح البطلة تاكل، ووقتها بتسمع مدير البطل وهو بيقول له إنه موافق إنه يديله سلفة من المرتب، فبتتضايق إنه يدفع لها تمن الأكل وهو محتاج الفلوس أصلا. فلما فو بيوصل وهو وباقي زمايلهم بتسلم على البطل علشان هتروح معاهم لمكان تاني، فبيقول لها خلي بالك من نفسك وارجعي قبل الليل ما يليل. وبعد ما بتطلع بيتفاجئ بإنها سايباله فلوس مكانها على الترابيزة. وفي الحفلة بتحس البطلة إنها زهقت وبتقرر تمشي، بالذات لما بتلاقي فو بيعترف لها بمشاعره تاني قدام الكل، فبتعتذر له وبتقرر تمشي على طول. بس هو بيلحقها، ووقتها بيشوفهم البطل وبيسمعها وهي بتحرج الولد وبتقول له يركز في مذاكرته وإنها مش بتفكر تدخل في علاقة دلوقتي. فبيكلمها بعد ما الولد بيمشي إنها المفروض تشكره على مشاعره وبعدين ترفضه بذوق من غير ما تحرجه، وبيديها الفلوس اللي سابتها وبيقول لها مش قلتلك أنا عازمكم؟ فبتقول له إنها مش عايزاه يدفع لها وهو أصلا بيشتغل ومحتاج فلوس، فقال لها ما تقلقش عليه، وبيرجع لها الفلوس وبيقول لها تاخد بالها من نفسها. وتاني يوم بتتفاجئ البطلة بإن بان سانج صاحبتها متغيرة معاها وبتتجاهلها، وكل ما تحاول تكلمها مش بترد عليها. وبيجي اليوم الرياضي عندهم، وبتتفاجئ البطلة لما بتلاقي إن البطل وأخوها متطوعين إنهم يساعدوا في التنظيم في اليوم ده. وبيقعد أخوها يرخم عليها وعلى لبسهم اللي المدرسة مسلمه لهم. ولما جه دورها في المسابقة وقف البطل وأخو البطلة يشجعوها، بس بنتنا كانت متقمصة دور خمسينية عجوزة وفضلت تحاول تنط ومعرفتش لحد ما وقعت. فجأة أخوها يشيلها بسرعة علشان اتصابت، وعلى حظها مدرس الابتدائي بتاعها اللي البطل عمل فيها أخوها قدامه شافهم وسلم عليهم. ولما سألها مين اللي شايلها ده قالت له أبويا، وغيرت الموضوع بسرعة وراحوا للعيادة وقتها. وراح أخوها خلى البطل يشيلها وراح يشوف لها حد، بس البطل فضل يهتم بالبطلة وعقم لها جروحها وفضل يتكلم معاها لحد ما أخو البطل رجع تاني، وقرر ياخدها للمستشفى وجاب لها حلويات واعتذر لها عشان زعق لها من شوية. وفي يوم البطل جاي ياخد البطلة من المدرسة لأن رجليها اتلوت ومش هتعرف تمشي لوحدها وهو مشغول، بس لما وصل فضل مستني البطلة لكن ما لقاهاش، وده لأن البطلة راحت مع صاحبتها اللي فجأة رجعت تكلمها وقالت لها إنها عايزة تروح المكتبة معاها وهيرجعوا بسرعة. بس اتفاجئت إن صاحبتها جابتها البنات متنمرين علشان يتنمروا عليها وياخدوا فلوسها، علشان كانوا هددوها وأخدوا فلوسها فعلا قبل كده، فخافت منهم وبدل ما تبلغ قررت تجيب البطلة معاها. وبعدها البنات أخدوا فلوس البطلة وهددوها وقالوا لها لو ما جابتش فلوس أكتر بكرة هنضربك تاني. كل ده والبطلة مصدومة من اللي حصل ومن اللي صاحبتها عملته ومشيت وسابتها. وفجأة قابلت البطل اللي قلق وفضل يدور عليها حوالين المدرسة، وأول ما شافها قعدت تبكي وهو فضل يهدي فيها، بس لما هديت حكت له كل اللي حصل. فقال لها إنها لازم تقول لأهلها أول ما ترجع البيت مباشرة. فقالت له إنها كده كده لازم تقول لهم وهتعرف أخوها، بس هي اتصدمت من اللي حصل فقرر يهون عليها وأخدها على العجلة وخلاها تتمشى في أماكن فيها مناظر طبيعية علشان تهدى. وبعد ما رجعت اداها فلوس غير البنات اللي أخدوها واتأكد إنها دخلت البيت. وتاني يوم أول ما البطلة خلصت مدرسة اتفاجئت بإن أخوها مستنيها هو والبطل وأصحابه في السكن، وخلاها توريه مكان اللي اتنمروا عليها. وأول ما عرف إنهم بنات قعد يقول أنا مش جاي أنا والتلات شبان دول علشان أضرب بنات، دي تبقى عيبة في حقي. بس قرر يخوفهم برضه علشان يبعدوا عن أخته ويعلمهم درس، ومسك البنات رعبهم وهددهم إنهم لو قربوا من أخته تاني هينتقم منهم، وأخد منهم فلوسها ومحفظتها وسابهم ومشي. وتاني يوم صاحبتها سانج بتعتذر لها وبتنقل من المدرسة بعد ما أهلها عرفوا اللي حصل. وفي مرة لما بيشوفوا أهل البطلة نتائج البطلة بيلاقوها جايبة درجات حلوة في كل المواد ما عدا الفيزياء، فبيقرروا يدوها دروس تقوية فيها طول الأجازة. وفعلا بيقرروا يخلوا أخوها يدرس لها، بس الواد بيشلها برخامته وهي بتجلطه بغباوتها، فبيفضلوا يتخانقوا مع بعض طول اليوم وهي بتبكي لأبوها وأمها. فبيقرروا يشوفوا لبنتهم مدرس تاني قبل ما الأخين يقتلوا بعض. وتاني يوم البطلة بتصحى متأخر وبتلاقي المدرس مجاش زي ما قال، وبتسمع صوت في المطبخ فبتفكروا أخوها وبتقعد تقول له مدرس إيه اللي مش بيلتزم بمواعيده من أولها ده، وواضح إنه مش محل ثقة يا ابني خلينا نغيره. وبتبص لقيت أخوها نازل من فوق، وبتبص في المطبخ لقيته البطل وبيحضر لها الفطار وبيقول لها أنا هنا من بدري بس فضلنا نصحي فيكي وانت ما صحتيش
أنا مالي. ولما بيلاقيها تنحت بيقول لها إن البطل هو اللي هيدرس لها من النهاردة. وفجأة بنتنا بتحب دروس الفيزياء وبتطلع تجهز الكتب بتاعتها وبتقعد ترخم عليهم وهم بيلعبوا علشان يبدأوا درس الفيزياء على طول. ومهما يحاول أخوها يقنعها إنهم يخلصوا الجيم الأول مش بتقتنع، ولكن أول ما البطل بيقول لها 5 دقايق بس بتبدأ تبقى مؤدبة وتستنى عادي. وجت تصوره وهو بيلعب ولكنه قفشها وقعد يقول لها بتصوريني ليه؟ واخوها بيفكرها بتصورهم علشان تفتن عليهم، فبتتهرب وبتقول لهم ان اصحابها قالوا لها لو عندك اخ وسيم هاتي صورته، فهي بتصوره علشان وسيم ومش هينفع توريهم شكل اخوها الحقيقي لانه اكيد مش هيطلع حلو. وبتطلع تجري وتسيبهم قبل ما اخوها يموتها. واول ما بتبدأ الدروس مع البطل بيقعد يشرح لها وهي مش بتكون فاهمة حرف بس مبسوطة علشان بتشوفه. ولما بيسألها هي ايه مشكلتها مع الفيزياء بتقوله الفيزياء مملة ومش ممتعة فمش بحب اذاكرها الصراحة. فبيقرر ياخدها المتحف العلوم علشان يشرح لها الفيزياء ازاي ممكن تستخدمها في حاجات ممتعة، وبيخليها توعده انها هتجتهد في المذاكرة ولو درجاتها اتحسنت فهو هيجيب لها هدية. وبعد ما بيخلصوا بيتكلموا عن المواعدة وبيقول لها ان هي صغيرة دلوقتي عليها، وبتخليه يوعدها انه لما يجي يواعد يعرفها على البت اللي هيرتبط بيها الاول. وبعد ما بيرجعوا بتكتشف البطلة انها نسيت الدفتر بتاعها اللي بترسم فيه على طول مواقفها مع البطل. فبتتصل على المتحف تسألهم عنه، فبتقول لها الموظفة انها اديته للولد اللي كان معاها. وشوية وبيدخل اخوها وبيقول لها ان البطل بعت لها الدفتر، فبتتكسف البطلة وبتخاف ليكون يعني شاف اللي فيه ويعرف انها فعلا بتحبه. وبتقرر تعمل حوار على اهلها انها بتواعد واحد على الانترنت علشان تبعد الشبهات عنها، وبتخليهم يقفشوها وياخدوا منها التليفون. ولما بيجي وقت الدرس بتاعهم بيكون البطل عرف الموضوع من اخوها، ولما بيدخل عليها بتعمل فيها مجروحة علشان بعدت عن حبيبها وكده. فبيجي البطل وبيقعد يتكلم معاها وبينصحها لما تكبر تعمل اللي عايزاه، بس دلوقتي اي حاجة من دي هتشغلها عن مذاكرتها. وبيخليها البطل توعده انها ما تتكلمش مع الولد اللي بتوعده على الانترنت تاني، فبتوعده وبيبدأوا الدرس بتاعهم من تاني. والبطلة بيتحسن مستواها في الفيزياء وبيقول لها انهم هيوقفوا دروس وانه لو حاجة وقفت معاها تبعت له وهو هيساعدها على طول. وبتبعت له نتائجها برضه علشان كل ما مستواها يتحسن كل ما هيجيب لها هدايا. وده بيبقى وقت السنة الجديدة وبتبقى عيلة البطلة بتجهز زينة وبيحاولوا يخلوا البطل يجي يقضي راس السنة معاهم، لكن هو ما بيرضاش وبيقول لهم ان عندهم فعاليات في الجامعة اليوم ده وهيوزعوا ظروف حمراء. فالبطلة بتقرر تجهز له ظرف احمر وبتكتب له تهنئة في ورقة جميلة كده وبتحط له حلويات بدل الفلوس علشان عارفة انه مش هيرضى ياخدها لو فيها فلوس. وبتخليه مشغول وبتحطها له في جيب الجاكيت بتاعه. وبيعدي راس السنة وبتحتفل البطلة مع اهلها. وبعد فترة بتلاقي البطل بعت لها هدية بمناسبة ان درجاتها اتحسنت. ولما بتسأل اخوها ما جابهاش بنفسه ليه بتعرف انه راح مدينة تانية عند اهله بس هيجي على التخرج على طول. وبتعدي الايام وبيجي يوم تخرجه هو واخوها وبتروح البطلة تحضر حفلتهم وبتكون جايباله ورد وهدية بس مش بتعرف تديله غير الورد. بيعرفها البطل على زمايله على انها اخته الصغيرة، وبتبقى البطلة متضايقة انه لسه شايفها اخته الصغيرة، الا انها بتبقى مبسوطة انهم موجودين معاهم وبيتصوروا مع بعض صورة حلوة. وبيروحوا هو واخوها واصحابهم يحتفلوا بتخرجهم، فبيكونوا زعلانين علشان هيتفرقوا بعد التخرج. وبيتقل اخو البطلة في الشرب خالص فبياخدوا البطل لبيته. ولما اهل البطلة بيشوفوه بيصمموا انه لازم يبات معاهم بدل ما يقعد في اي فندق. وبيبقى البطل هيسافر الصبح ففعلا بيوافق. وبالليل بتنزل البطلة علشان تشرب مية فبتتفاجئ بيه قاعد في الجنينة بتاعة البيت وباين عليه متضايق. فبتقعد تسأله مالك، ولما ما بيردش بتقوله خلاص هقعد معاك اسليك وبس. فبيقول لها انه عليه دين كبير قوي وان الدين اللي عليه مش فلوس ولو ان عليه دين فلوس برضه. فبتقول له اول ما هتشتغل هتساعده هتسدد الدين معاه. فبيقول لها بص يا بنتي هو ديني انا فانت مش محتاجة تدفعيه، وبعدين خلي فلوسك ليكي جيبي بيهم الحاجات اللي بتحبيها. بس هي من جواها بتكون قررت اصلا تساعده لما تكبر. وتاني يوم الصبح بدري بيمشي البطل وبتشوفه البطلة وهو ماشي وبتسلم عليه من بعيد. وبتعدي الايام وبتقرر البطلة انها تجتهد علشان تدخل جامعة عند البطل في مدينته. وبتكون متحمسة جدا وبتفضل تذاكر كتير، واللي بيشجعها هو هدايا البطل وحبها ليه. لحد ما في يوم بتسمع اخوها
وهو بيتكلم في التليفون مع صاحبه وبيقول إن البطل ارتبط، فبتتضايق جدا خصوصا إنه مقالهاش وإنه المفروض وعدها مش هيرتبط غير لما يعرفها على البنت الأول. فبتقرر تهرب وتسافر له. لما أهلها بيعرفوا إنها ما راحتش المدرسة بيدوروا عليها، ولما أخوها بيتصل عليها بتقول له إنها في مطار المدينة بتاعة صاحبه، ولما بيسألها إيه اللي وداك هناك فبتقول له إنها راحت تقابل الولد اللي بتوعده على النت. فبيتضايق أخوها وبيخاف عليها جدا وبيقول لها ما تتحركيش من مكانك وهو هيخلي البطل يروح لها. وفعلا بتفضل مستنية البطل اللي أول ما بيجي بيكون معاه بنت تانية، فبتتضايق أكتر لما بتلاقيه جابها معاه وبتبقى عايزة تبكي. فبتقول لهم إنها هتروح الحمام وبتشوفهم من بعيد وهم بيتكلموا، فبتقعد تبكي أكتر وأكتر. ولما بتخلص بتلاقيه حجز لها تذكرة لمدينتها من تاني وبيقعد يتكلم معاها علشان يعرف إيه اللي جابها وبتبكي ليه. فبتكذب عليه وبتقول له إنها جت علشان تقابل حبيبها، بس هو لما شافها قال إنها طفلة ومشي. ففضل يهون عليها وطمن أخوها عليها. ولما بيجي معاه طيارتها بتديله اللعبة اللي كان كسبها قبل كده وبتديله الهدية اللي كانت ما قدرتش تديها له قبل كده وبتمشي وبتسيبه. وأول ما بترجع وبتشوف أخوها بتنهار من البكا وبتصعب على أخوها جدا وبيفضل يطبطب عليها. وبعد ما بتهدى بيعاتبها علشان كانوا قلقانين عليها بجد وإنها كده عرضت نفسها للخطر، وبيقول لها توعده إنها ما تكررش الموضوع ده تاني. ولما بيرجعوا للبيت بيقول لأهله إن محدش يزعق لها خلاص وإنها بكت بما فيه الكفاية وعرفت غلطها أصلا. والبطلة بعد ما بتدخل أوضتها بتقرر تجيب بوكس وبتحط فيه كل هدايا البطل، حتى علبة اللبن اللي كانت محتفظة بيها، وكل شوية تكتب له رسايل فيها وبتخبيهم كلهم. وبتقرر تنسى البطل وتكمل حياتها. وبتعدي السنين وبتدخل البطلة الجامعة اللي كان نفسها فيها علشان فضلت عايزة تروحها لأن فيها التخصص اللي بتحبه. وبتتنقل هناك وبتكون علاقتها بالبطل مقطوعة بقالها فترة من وقت اللي حصل. والبطل بيكون حالته بقت أحسن وبيشتغل في تصميم الألعاب زي ما كان عايز زمان، وبتبقى الألعاب اللي بيصممها من أشهر الألعاب في الصين. وفي مرة البطلة كانت قاعدة مع أصحابها في السكن ولقت مجموعة كده من أصحابها في الجامعة بيحتفلوا بعيد ميلاد صاحبتهم، وهناك بيحاول جانج الطالب في قسم الرياضة والمعجب بالبطلة يتعرف عليها، بس مش بيعرف يتعرف عليها لأنه مش بيلاقي فرصة. وشوية والبطلة بتقرر تطلع تتمشى وتشم هوا، وفجأة بيقع منها علبة سجاير لأنها أخدت جاكيت حد تاني من صحابها بالغلط. وقتها بتقابل البطل اللي بياخد العلبة منها وما بيرضاش يرجعها لها علشان فاكرها بتدخن، وهي حاولت تقوله إنها مش بتاعتها لكنه مش بيصدقها وبيعاتبها إنها متجاهلة ومش بترد على رسايله. وأكتر من مرة بيقول لأخوها يقول لها تطلع تاكل معاه، بس هي كانت بتتحجج إنها مشغولة على طول. وبيقعد يقول لها كبرتي وبقيتي تحطي ميك اب وبتشربي سجاير وشكلك كمان شاربة وسكرانة، فبتقول له إنها مش سكرانة. ولما بيعرض عليها إنه يوصلها بتقول له إنها مش هتمشي دلوقتي وإن أصحابها هيوصلوها، وبتمشي وبتسيبه. ولما بترجع لأصحابها بتقعد شوية وبعدين بتعتذر لصاحبتها لأنها لازم تمشي علشان شوية ومامتها هتتصل بيها، ولازم في الوقت ده تكون في السكن وهي بتكلمها. وأول ما بتطلع بتلاقي البطل مستنيها عند الباب وبيصر إنه هو اللي يوصلها، وبيفضل طول الطريق يتعامل معاها على إنها لسه طفلة وبيناديها بأخت الصغيرة. فبتتضايق وبتقول له إنها كبرت وما ينفعش يتعامل معاها كطفلة. فبيعتذر لها وبيقول لها تبقى تقابله بعدين علشان تاكل معاه. وبعدين بيوصلها وبيديها عسل علشان تشرب مية بعسل علشان يعني ما تقومش مصدعة بسبب الشرب اللي شربته. وبيبعت لها رسالة بيقول لها فيها إنها بعد كده لما تيجي ترجع متأخر ما ترجعش لوحدها. وبعدين بتبدأ البطلة تحس بتأنيب الضمير تجاهه لما بتشوف رسايله ليها طول السنين دي. وكمان أخوها بيقول لها إنها تتواصل معاه علشان كده عيب، وهو على طول كان بيهتم بيها وبيجيب لها هدايا مع إنه في الوقت ده حالته المادية ما كانتش حلوة، وهو كان على طول لطيف معاها. فبتحس إنها اتجاهلته فترة طويلة وهو ما عملهاش حاجة، يعني مش ذنبه إنها لسه بتحبه. وبتقرر إنها تتعامل معاه عادي وبتبعت له تعزمه على الأكل. وفعلا بيتفقوا على ميعاد، وفي نفس الوقت جينج صاحبة البطلة بترتبط بشين صاحب الولد المعجب بالبطلة. وبيقرر جانج يعزمهم على سينما، بس البطلة مش بترضى علشان ده بيكون نفس اليوم اللي هتقابل فيه البطل، بس بتقول لهم إنها هتحاول تقابلهم. ويوم الخروجة بيتصل البطل على البطلة وبيقول لها إن شكله مش هيقدر يخرج معاها وبيكون صوته تعبان جدا. ولما بتسأله مالك بيقول لها بطني وجعاني هرتاح شوية وهبقى كويس على طول. بس هي بتكون قلقانة عليه جدا وبتقرر تروح له وبتاخده للمستشفى، وهناك بيعرفوا إن الزايدة بتاعته ملتهبة ولازم يعمل
العملية وفعلا بيعملها. ولما بتكلم مامتها وبتحكي لها بتعرف إنه ملهوش أهل وإن والدته متوفية، ولما فقدها زمان وهو طالب أهل سانجو هما اللي ساعدوه حتى في فلوس الجنازة علشان ما كانش معاه أي فلوس وقتها، وهو قعد فترة يشتغل لحد ما سدد الدين ده ومش معاه حد يهتم بيه، فبتفضل جنبه لحد ما بيخلص. ولما بيقول لها خلاص بقى ارجعي للبيت بترفض وبتقوله إنه لو هو مكانها كان قعد معاها، وبتصر إنها تبات معاه في المستشفى وبتساعده يمسح وشه لأنه مش بيقدر يتحرك، بس بتتوتر لما بتكون قريبة منه. ولما بتيجي تنام بيشتغل بالغلط ريكورد جانج كان بعته لها وبيسألها فيه ليه ما جاتش السينما، وهو جنبها وبيسمع، ولما بيسألها مين ده مش بترد وبتنام. ولما بتروح الجامعة بتقابل جانج وبتعتذر له إنها ما عرفتش تقابله وبتعزمه على يوم تاني يروحوا فيه، وبتفضل طول الوقت اللي البطل في المستشفى قاعدة جنبه وبتهتم بيه، وبتروح بيته وبتجيب له هدوم وحاجات هو عايزها، وبتتفاجئ لما بتلاقي إنه محتفظ بالصورة اللي اتصوروها يوم تخرجه عنده. ولما بتروح له بتلاقي إنه بقى في مريض معاه في الأوضة، وده شخص عجوز سمعه على قده. فلما بيشوف البطلة بتتخانق مع البطل علشان بيقعد يقول لها كل شوية كلي كلي، فبيفكرهم متجوزين وهم بيشرحوا له إنهم مش متجوزين وهو بيصر إنهم متجوزين. فبيقول لها البطل اعتبريه هزار وخلاص وخلينا نقول له إننا متجوزين فعلا. فبتتضايق وبتقعد تقول للراجل العجوز إن البطل ده قد أبويا وأنا طفلة بالنسبة له، فصعب اتجوزه. والعجوز ولا هو هنا مش سامع حاجة، وحيله على شوية يقول لهم عندكم كام عيل. وبتفضل البطلة مع البطل لحد ما بيخرج من المستشفى وبيعرف منها إنها متضايقة علشان هو هزر وطلب منها تعمل كأنهم متجوزين قدام الراجل، فبيعتذر لها بس بتقوله ما تهزرش بالشكل ده تاني ولا تقول إننا متجوزين. وبتروح معاه للبيت وبتحط له ملاحظات في كل حتة للحاجات اللي لازم يعملها، وأول ما بتخلص بتستأذن علشان تمشي، ومش بترضى تقعد تاكل معاه لما بيعرض عليها. وبتقرر البطلة إنها تتحكم في نفسها أكتر قدامه، وبتغير اسمه لأخويا رقم 2. وفي الوقت ده أخوها رقم 2 بيكون بيتفرج على ملاحظاتها وبيحتفظ بيهم. ولما بتعدي فترة وهما ما بيتقابلوش بيقرر يحكي لزمايله في الشغل إنه مش فاهم هي اتضايقت ليه، فبيقولوا له إنه ممكن تكون متضايقة إنها حست مثلا إنه بيستهزأ بيها، أو ممكن علشان بيعاملها على إنها طفلة، وبينصحوه يعزمها ويعتذر لها. والبطلة وقتها بتخرج مع جانج وتروح السينما، ولما بيخلصوا بتتفاجئ لما بتلاقي نفس اللعبة وفيها لعبة شبه اللي اديتها للبطل، فبتقرر تلعبها علشان تاخدها. ولما جانج بيشوفها بيقرر يساعدها ويلعب هو كمان، وأول ما بيعرف يجيبها ولسه بيديها لها لقى البطلة هي كمان عرفت تجيب بتاعتها، وبيقرر كل واحد يخلي لعبته معاه وبيوصلها بعدها للسكن بتاع الجامعة. وبيجي راس السنة وهي بترفض تطلع مع أصحابها علشان بيكون الجو زحمة، وبتقرر تقعد في السكن. بس البطل بيتصل بيها ولما بيعرف إنها في السكن بيصر إنهم يتقابلوا علشان ياكلوا مع بعض، وبيعتذر لها على اللي عمله على إنه بيتعامل معاها كطفلة. وعلى حظهم المطعم اللي بيخرجوا فيه بيقابلوا بنت اسمها جيانج، وبتطارد البطل في كل مكان ومعجبة بيه، ومهما يقول لها تبعد عنه مش بتسمع الكلام. ولما بتلاقيه مع البطلة بتتجنن وبتكب عليه مية، فالبطلة بتتضايق وبتدلق عليها هي كمان مية، وبتقول لها لو لمستيه تاني هردها لك. فبيجي الموظفين وبيطردوا جيانج، والبطلة بتاخد البطل وبتمشي معاه. ولما البطلة بتسأله مين البنت دي بيقول لها إن أبوه كان مديون لأبوها زمان، فبتقول له ما يسمح لهاش تتنمر عليه تاني. وبينزل تلج عليهم في الشارع، فبتقرر تتمنى أمنية، وهو بيتمنى إنها تكون سعيدة على طول وبيرجعها البيت. وأول ما بيرجع بيته بيلاقي جيانج مستنياه وبتقول له إنه مدين ليها لأن أبوه قتل أبوها زمان. فبيقول لها أنا سددت كل الديون اللي كانت على والدي، ووالدي دفع تمن اللي عمله. وبنعرف إنهم كانوا زملاء زمان بس أبوه خبط أبوها وهرب، وبسبب ده البطل وأمه دفعوا لعيلتها تعويضات مبلغ كبير جدا بعد ما باعوا بيتهم واستلفوا مبلغ كبير كمان. وكل ما كان هو وأهله يحاولوا يعتذروا لهم كانت عيلة جيانج بترفض. ووقتها انتشر في المدرسة خبر إن أبوه قاتل، وكان بيطلع عليه إشاعات كتير. وبيجيله اتصال من صاحبه شيان
جدا وبيقول له انه هيتجوز قريب، وبيسأله اذا كان في حد في حياته. وعند البطلة بيعرض عليها جيانج انهم يخرجوا مع بعض، لكن هي بترفض وبتقول له ان عندها طرد لازم تستلمه لقريبتها. والبطلة بتكون رايحة للبطل اللي اول ما بيعرف انها جاياله بيتخض وبيخاف، لانه عارف ان جيانج قدام الشركة وعاملة مشكلة، ولما بيحاول يتصل عليها علشان يقول لها تاخد بالها مش بترد، وبيشوف من الشباك انها قدام الشركة وهتدخل، فبينزل بسرعة وبيطلع من باب جانبي وبيلحقها وبيقول لها ما تجيلوش البيت او الشركة غير لما تعرفوا قبلها. فبتتضايق لانها بتفكره بيعمل كده علشان عايز يبعد عنها، وبتقول له انها كانت جاية علشان تديله كاميرات مراقبة يحطها على باب بيته ويوصلها بتليفونه علشان يعرف لو جيانج جات له في اي وقت. وبترجع وهي متضايقة جدا، بالذات لما هو مش بيشرح لها اي حاجة، وبتلاقيه بيبعت لها عادي وبيسألها هترجع لأهلها امتى. فبتعدي فترة الامتحانات وهي متضايقة برضه، وبتقرر تروح تسهر وتشرب هي وصاحبتها بعد الامتحان. وفعلا بيسهروا وبتشرب كتير، وجانج بيكون موجود وبيحاول يتكلم معاها ويقرب منها، بس هي مش بتكون مهتمة. ولما بيطلع علشان يغني أغنية يعترف فيها بمشاعره مش بتهتم تسمعه، وبتكلم البطل كمان. ولما بيعرف انها شاربة بيقول لها تستناه علشان هيجي ياخدها. ولما بيعرف جانج انها مقررة تمشي بيروح وراها علشان يساعدها، وبيجي يعترف ليها، بس هي مش بتكون في حالة تسمح وبتكون دايخة اصلا. ولما بيحاول يساعدها بيوصل البطل وبياخدها علشان يروحها، ولكن البطلة بتبهدله وبتتخانق معاه، واخيرا بيعرف يشيلها وبتقعد تحكي له عن حبيبها اللي بتحبه. فبيزعل جدا، ولما بتنام في عربيته بيقعد يقول لها انه عايز يكون الشخص اللي هي بتحبه ده، لانه مش قادر يتخيل انه يخلي حد تاني يهتم بيها. وبيقول لها ينفع تحبيني برغم فرق السن اللي بينا. وبتصحى البطلة تاني يوم وبتفتكر اللي عملته، وبتكون عايزة تنط من الشباك، بس بتفتكر انها عندها طيارة النهاردة، وبتلبس وبتجهز. واول ما بتنزل بتقابل البطل، بس بيجي جانج فجأة وبيقول لها انه قال لها حاجة امبارح، ولكن هي بتقول له انها مش فاكرة. فبيعترف لها بمشاعره من تاني، فبتفتكر البطل لما نصحها زمان ترفض بلطف. كل ده والبطل شايفهم وشايط. وبعدين البطل بيوصلها المطار، وبيفضل طول الطريق يسألها اذا كان جانج ده هو الشخص اللي بتحبه. ولما بيفضل يسأل كتير بتقول له ايه رأيك ترتبط بدل ما انت مركز معايا كده. فبيقول لها عرفيني انت على حد. فبتقول له معرفش غير ناس في سن يا جدو. فقال لها ماله سنك يعني، ما عنديش مشكلة معاه. فبتتوتر جدا وبترجع بيتها وبتقعد كالعادة ترخم على اخوها وبتجيب لهم هدايا. ولما بتفتح دولابها بتفتكر الصندوق اللي كان فيه حاجات البطل، وبتقعد تتفرج عليهم وهي بتفتكر كلامه عن السن. فبتبعت له تقول له اخويا شكله ارتبط ببنت صغيرة. فبيقول لها عندها 18 سنة مثلا. فبتقول له يعني طالما 18 سنة خلاص عادي. فبيقول لها 18 سنة يعني في الجامعة، يعني اكيد كبيرة، فليه لا. كل ده وهو بيتكلم عنها، بس بيفكر هل هي لما ترتبط مش هيكون عندها مانع في فرق السن ده. وهي كمان بتكون بتفكر هل هو بيقول كده علشان خلاص ما بقاش شايفها طفلة، ولا هو كده يعني بيعتبرها طفلة اصلا. ولما البطل بيوصل للمدينة اللي البطلة فيها علشان فرح صاحبه بيقابله وبيحكي له عن البنت اللي بيحبها، وبيقول له شكلها بتحب حد تاني وهو ما بيحبهاش. فبيقول له صديقه اوصف لي الولد ده. فقال له حسب وصفها بارد كده وبتاع بنات ولطيف مع الكل اصلا. فقال له انت متأكد انها مش بتتكلم عنك اصلا؟ انا في حياتي ما قابلتش حد بالمواصفات دي غيرك انت. وبعدين انا زمان كنت معجب ببنت، ولما بتيجي تسألني عن مواصفات البنت اللي عايز ارتبط بيها علشان تساعدني كنت بقول لها على مواصفاتها هي، على اعتبار ان هي دي اللي بحبها. فاحتمال كبير تكون انت اصلا الولد اللي هي بتتكلم عنه. فبيقرر البطل فعلا يشوف الموضوع ده، وبيحس بأمل تاني. وبيجي ميعاد فرح صاحب البطل شيان، وبتحضر البطلة مع اخوها وشوية وبيجي البطل. وبتتفاجئ البطلة لما بتلاقيه لابس نفس الجرافطة اللي كانت جايبها له قبل كده. ومش بس كده، ده بيقعد يرخم على اخوها لحد ما بيخليه يبدل معاه الاماكن، وهي بتقعد جنبه. فبيفضل كل شوية يسألها عن اللي بتحبه، وبيقول لها قولي لي قابلتيه ازاي. فبتقول له قابلته في بار وانا خارجة مع صاحبتي. فقال لها ايه ده، مش قابلتيه في كاريوكي زي ما قلتي لي؟ فبتتوتر وقالت له صح قابلته في كازينو، اصلا انا نسيت. فبيعرف انها بتكذب وبيفرح جدا. ولما بتيجي تمشي بيروح وراها علشان يوصلها،
ولما بيعرف إن طيارتها الساعة 8 الصبح بيقول لها هعدي عليكي علشان ده نفس ميعاد طيارتي. وبيقف فجأة عند محل الفاكهة وبيجيب لها فراولة علشان أخد باله إنها بتحب تاكلها، وبيقدم لها هدية اسورة كده حلوة وبتشكره، بس ما بتكونش فاهمة هو متغير معاها ليه. وبيفضل هو طول الليل يدور على ميعاد في نفس رحلتها، وبيزعل لما بيروح لها تاني يوم وبيلاقيها مش لابسة الاسورة اللي جابها لها. وبيقابلها في المطار واحد من زمايله ايام ثانوي وبيكون فاكر انه مرتبط بجيانج، فبينكر انه ارتبط بيها. ولما البطلة بتسأل مين جيانج دي فبيقول لها البطل انها البنت اللي بتطارده، وبيقول لها انه مرتبطش بيها ولو قرر يرتبط في يوم هيعرفها بالبنت الاول زي ما وعدها قبل كده. فبتقول له بس انت كنت مرتبط بالبنت اللي جات معاك المطار زمان لما هربت. فقال لها انا مش مرتبط بيها برضه ومفيش بينا اي حاجة. وبيسألها هل فكرت انها حبيبته وقتها، بس هي بتنكر وبتسكت وبتكون فرحانة انه طلع ما خلفش بوعده من الاول، وهي اللي فهمت غلط طول الوقت. وبيوصلها ساعتها وبتودعه من البلكونة. وصاحبتها بتشوفهم وبتقول لها عملتي ايه، وده لان البطلة حكت لها عنه قبل كده. فبتقول لها ان تصرفاته معاها مختلفة زي ما يكون معجب بيها مثلا، بس هي مش عارفة تصدق ولا لأ. فبتقول لها صاحبتها تثق في نفسها وان فرق السن بينهم مش كبير، وبتقول لها تنسى لحد ما تشوف هو هيعمل ايه واكيد كل حاجة هتبان مع الوقت. وبعدين بيتصل عليها وبيعزمها على الاكل، وبتقعد تهتم بشكلها واصحابها بيفضلوا يشجعوها. واول ما بيشوفها بيقول لها انه عايز يعرفها على حد، فبتفتكر انه بيحب بنته هيعرفها عليها فبتزعل. واول ما بتوصل المطعم بتلاقيها نفس البنت اللي كانت معاه في المطار، وهو بيستأذن وبيسيبهم مع بعض. وسيوم بتقول لها انها فاكراها من المطار، وبتقول لها انها مديرته في الشغل، ويومها هو كان تعبان وكان جوزها هو اللي هيوصله بس كان عنده اجتماع فهي اللي وصلته. وبتقول لها ان البطل شاب كويس جدا ومن ساعة ما عرفته هو مرتبطش بحد وحياته العاطفية فاضية. وبنعرف ان البطل هو اللي طلب من المديرة تقول كده علشان كان عايز يتأكد انه حل سوء التفاهم. وبيرجع البطل بعدها وبيقعد معاهم، وفجأة بيطب عليهم موظفين الشركة كلها اللي قرروا ياكلوا كلهم هنا. فبيعرفها البطل عليهم بانها صاحبته مش اخته الصغيرة زي ما كان بيعمل دايما، وبياخدها وبيقول لهم عندنا مشوار مهم وبيهربوا منهم. فبيقرروا يروحوا السينما وبيجيب لها حاجات تشربها، واول ما بتشرب بتتفاجئ ان المشروب اتبدل وان اللي معاها شاي بلبن. واول ما بتقول للبطل بيتخض عليها علشان عارف ان عندها حساسية من اللبن، وبياخدها علشان يجيب لها الدواء. وبتفضل مغطية وشها علشان بدأ يظهر فيه طفح جلدي، وبتفضل كل شوية تلمس وشها تتأكد. فبيفضل ماسك ايديها علشان تبعدها عن وشها، وبيرجعها لبيته مع ان الموعد بتاعها شبه باظ، الا انها بتكون مبسوطة لانها بدأت تحس انه مهتم بيها. وبيجي يوم عيد ميلادها وبيقرر يقابلها علشان يحتفلوا بيه مع بعض. واول ما بتنزل بتقابل جانج اللي بيجيب لها هدية وبيتمنى لها عيد ميلاد سعيد. والبطل بيكون غيران وبياخد الهدية منها علشان ما تشيلهاش، وبياخدها معاه لمنطقة بعيدة علشان تشوف الفيلم اللي كانت عايزة تشوفه واللي ما لحقتش تشوفه بسبب الحساسية، وما بقاش موجود للأسف في السينمات اللي في المنطقة اللي هم فيها. وفضل طول ما هم في الباص بيهتم بيها وبيراعيها، ولما جت تشوف الفيلم فضل ماسك لها المشروب علشان ساقع. وبعد ما بيخلصوا الفيلم بياخدها لبيته، وبتلاقيه جايب لها شبشب مخصوص علشان لما تيجي بيته تلبسه، وبيخليها تطلع معاه للسطح وبيبقى مجهز لها مفاجأة. وبتسأله ليه في كعكتين، فبيقول لها ان واحدة عملها بنفسه وواحدة اشتراها احتياطي. ومع ان اللي اشتراها شكلها احلى، الا ان البطلة بتقرر تولع الشموع على اللي عملها بايده، وبتبقى مبسوطة جدا. وشوية وبيبدأ يلمح لها انه بيحبها، وبيقول لها لو عادي بقى يبدأ يغريها علشان تحبه هي كمان، لكن مش بترد عليه وبتقول له اديني فرصة افكر. وفي نص اللحظة الرومانسية دي البطلة بتقول له بما اني ما رفضتكش انا هاخد الكيكة دي معايا وانا ماشية. وبترجع السكن وهي فرحانة وبتقعد تحكي لصاحباتها اللي فرحوا بيها، وبيعيد عليها اخوها بعدها بمناسبة عيد ميلادها، وبيعرف منها انها بتحب حد اكبر منها. ولما بيسألها عن التفاصيل
بتتوتر وبتقوله إنه طالب دراسات عليا وبتخاف تقوله إنه صاحبه، فبيقلق أخوها وبيقول لها إنه مش موافق، وبيبعت للبطل وبيقوله ياخد باله من أخته لأن شكله كده في حد دخل حياتها جديد، وبيبقى عامل زي اللي سلم القط مفتاح القرار. وبتقرر البطلة هي وأصحابها بعدها يختبروا مدى اهتمام البطل بيها، وبتحاول تتقل عليه وكل ما يطلب منها تقابله بتقوله إنها مشغولة، ومع إنه بيكون مستغرب إلا إنه بيطلب منها ميعاد تاني لحد ما بتوافق عادي. ويوم الموعد بتتجهز وبتكون متحمسة جدا، بس بيجيلها اتصال منه وبيعتذر لها إنه مش هيقدر يجي بسبب إنه حصل عنده حالة طارئة، وبيتفقوا على ميعاد تاني بالفعل. وعلى الميعاد التاني بيتصل بيها برضه بعد ما بتلبس علشان يلغيه في آخر دقيقة، وبيتكرر نفس الموضوع ده أكتر من مرة، والبطلة بتكون زعلانة جدا. وفي مرة بيتصل بيها بالليل بعد ما بيرجع من الشغل وبيقول لها إنه هيجي يقابلها دلوقتي علشان عايز يشوفها. ولما بيشوفها بيقعدوا يتكلموا، ولما بيعرف إنها كانت مستنية تشوفه طول الفترة دي بيعتذر لها بسبب إن في حاجات كتير متلخبطة في حياته دلوقتي. ولما بتحس إنه متضايق من حاجة بينكر الموضوع وما بيقدرش يجيب لها سيرة إن أبوه تعبان أكتر الفترة دي، فبتقرر تخفف عنه وبتقرر تعمل له الحلويات اللي بيحبها بنفسها، وبيقضوا وقت حلو مع بعض. وبيقول لها اعتبر إنك لبست الأسورة اللي اديتها لك هدية علشان وافقتي توعديني، فبتقول له لا لسه ما وافقتش. وبتقول له أنت محتاج تعمل أكتر من كده علشان تفوز بقلبي اللي هو معاه أصلا من زمان، بس هو مش بيبقى عارف، ولكنه بيوعدها إنه هيجتهد أكتر بعد كده علشان تحبه. وتاني يوم بتروح المحاضرة بتاعتها، بس بتتفاجئ لما بتلاقيه جاي يحضر معاها، وبيفضل يرخم عليها طول المحاضرة وبيقرب منها، وقال لها إنه أخد أجازة مخصوص من الشغل النهاردة، وبعد المحاضرة بياخدها وبيتمشوا في الجامعة. وقتها بيشوفوا مباراة كرة السلة اللي كان بيلعب فيها جانجو وبيتصاب للأسف، فبيقرر البطل يلعب مكانه وبيطلع لعيب، وبتفضل البطلة تتفرج عليه وهي فخورة بيه. ولما بيقرب وقت أجازة الصيف بتكون البطلة مش عايزة ترجع لمدينتها وتسيب البطل لوحده، فلما بتعرف إن واحدة من صحابها في السكن هتدخل تدريب صيفي في شركة من الشركات بتقرر هي كمان تعمل كده علشان تقدر تفضل قاعدة مع البطل. ولما بتبعت لأخوها علشان يساعدها تقنع أهلها بيرفض بشكل قاطع، وبيشك إنها ممكن تكون بتعمل كده علشان تفضل جنب الولد اللي بتحبه، وبيقول لها إنه كمان هيقنع أبوها وأمها علشان يرفضوا. وبيجي يوم عيد ميلاد البطل وبيتخيل البطل بيها وهي مستنية عند شركته ومعاها هدية، وبتاخده على مكان كده علشان يحتفلوا مع بعض. وهم في الطريق بيتصل أخو البطل على البطل وبيهنيه بيوم عيد ميلاده، وبيقول له أختي أكيد اديتك الهدية صح؟ أصل الهدية دي مننا إحنا الاتنين. وبتكون البطلة هتموت وتقول له مننا مين يا فندم؟ إحنا هنبدأها كدب كده، بس بتفضل ساكتة وما بترضاش تكدب أخوها. وبيقول له صحيح يا صاحبي أنت قابلت الولد اللي أختي بتحبه واللي بيدرس دراسات عليا ده؟ والبطل بيبقى عمال يبص على البطلة واللي هو أنا من إمتى بدرس دراسات عليا يا غالية؟ وأخو البطلة بيقول له يا ابني دي شكلها واقعة خالص وعمالة تقول مش عايزة ترجع في الصيف وعايزة تتدرب معرفش فين علشان تفضل معاه. فالبطلة قالت ما بدهاش بقى يعرف إن معاه أحسن ما تتهان كرامتي، وراحت قايله له يلا يا حبيبي مش قلت له كل سنة وانت طيب؟ وبعدين الهدية مني أنا لوحدي انت حاشر نفسك فيها ليه؟ وقفلت معاه. والبطل استغل الفرصة وقعد يقول لها حبيبك ها طب بصي لما نيجي نعرف أخوكي نقول له إنك انفصلت عن بتاع الدراسات العليا ده وارتبطت بيا، ولا انت شايفة ايه؟ وبيفضل البطل يرخم عليها علشان تعترف إنها معجبة بيه، بس هي بتقول له ممكن أكون عندي مشاعر شوية صغننين. ولما وصل المطعم لقى البطلة مجهزة المكان ومزيناه، وبتقرر تطبخ له بنفسها نودلز لعيد ميلاده. ولما بيجي يطفي الشموع ويتمنى أمنية بتقول له انت تمنيت ايه؟ فبيقول لها انت عارفة. فبتقول له يا سلام وهي أمنيتك سهلة كده وسهلة انها تتحقق كمان؟ ولما بتلاقيه تنح بتقول له انها موافقة انهم يرتبطوا، فبيفرح جدا ومش بيكون مصدق نفسه. وبيقرب منها وبيفضلوا طول الليل يتكلموا مع بعض وبيكونوا فرحانين. وفي يوم بيتصل البطل على البطلة عشان يقابلها، بس هي بتقول له انها عندها مذاكرة كتير ومش هتعرف. واول ما بتطلع علشان تروح المكتبة لان الكهرباء في السكن قطع بتلاقيه في وشها، وبيقول لها انه عارف ان الكهرباء قطعت واكيد هتكون المكتبة زحمة دلوقتي ومش هتلاقي فيها مكان، وبيصمم ياخدها معاه البيت علشان تذاكر عنده وهو هيطبخ لها كمان. ففعلا بتوافقه وبتقعد تذاكر في اوضته. واول ما بيجهز الاكل بيناديها وبياكلوا
سوا، وبتقعد تساعده في غسل الأطباق بعد الأكل وهي مبسوطة أوي إنهم مع بعض ومش مصدقة اللي بيحصل، وهو بيعرض عليها إنها تريح شوية بعد الأكل وتاخد بريك من المذاكرة، بس هي بتقوله لأ لأن ورايا مذاكرة كتير ومفيش وقت للراحة، وعايزة كمان تاخد منحة المتفوقين، فبيشجعها وبيقول لها خلاص كملي مذاكرة. وأول ما بترجع تذاكر وبتشوف السرير بتكون خلاص هتموت وتنام، وبتحاول تقاوم بس ما بتعرفش وبتقرر تريح شوية، بس وقتها بيدخل عليها فبتنط من السرير، ولما بيسألها بتعملي ايه بتقول له اسكت مش انا بعرف اركز كده اكتر. بس لما بيعرف انها كانت بتحاول تنام لكن حست ان شكلها هيكون وحش لو نامت بعد كل الكلام الجامد اللي قالته ده، بيقول لها تنام عادي وهو متفهم وبيخليها تنام، واخر اليوم بياخدها بيرجعها للسكن بتاعها. ولما البطل كلم صاحبه شيان سأله عمل ايه مع البنت اللي بيحبها، قال له انه ارتبط بيها خلاص، فبيفرح جدا وبيقرر يبعت على جروب صحابه اللي فيه اخو البطلة وبيقول لهم انه ساعد جياشو انه يرتبط اخيرا. فبيتجنن البطل وبيقول له انت عارف ارتبطت بمين؟ قال له سانجي تشي. فبيقول له طب بص يا زميلي انا ما ساعدتكش في حاجة وما اعرفش حاجة عن الموضوع. ولما بيتصل اخو البطلة بالبطل بيرد عليه وبيضيف شيان في المكالمة اللي فجأة بعد ما كان عمال يقول انا اللي ساعدته وارتبط بفضلي قاعد يقول انا مش بحب اساعد حد اصلا، انا ما بعرفش ازاي اساعد حد. وبيستغرب اخو البطلة ان صاحبه ما كلمهوش علشان ياخد رأيه ونصيحته. فالبطل قال له لما قابلك هحكي لك على كل حاجة، وفعلا بيتفقوا على كده وبيقفلوا، وبيفضل البطل والبطلة يطلعوا مواعيد وبيعيشوا وقت لطيف مع بعض لحد ما الترم بيخلص وبتيجي اجازة الصيف. وبيجي اتصال للبطلة من شركة كانت مقدمة فيها وبتعرف انهم قبلوها وبتقدر تقنع اهلها انهم يوافقوا، بس اخوها لما بيعرف بيتخانق معاها وبيقول لها كل ده علشان اللي بتوعديه يعني. ولما بتحاول تشرح له ان الوضع مش كده بتقرر تقول له انها بتواعد البطل، فبتلاقيه بلكها فبتقعد تشتم فيه. ولما بتبدأ البطلة التدريب بتكتشف ان المسؤولة عن تدريبها هي صاحبة جيانج اللي كانت معاها لما اتهجمت على البطل في المطعم، واللي بتكون مش طايقة البطلة وبتعاملها وحش جدا علشان فكرت انها سرقت البطل من صاحبتها جيانج. وبتفضل تديها شغل كتير والبطلة بتعمله ومش بتتكلم ومش بتقول للبطلة عن مديرتها اي حاجة، وبتفضل تقابله بعد الشغل وبيفضل يهتم بيها ويبعت لها اكل كل يوم، وبيكون مشغول هو كمان اغلب الوقت، واوقات بينام في الشركة ومع ذلك بيرجعها للسكن بنفسه وبيوصلها للشغل كل يوم، وبيتفق انهم يتكلموا مع اخوها في اول اجازة هتقدر تنزل فيها. وفي مرة وهي في الكاريوكي مع زمايلها بتعتذر لمديرتها انها هترجع علشان ميعاد حظر التجول في السكن، وفعلا بتمشي وهي طالعة بتقابل جيانج اللي بتحاول تخليها تبعد عن البطل، وبتقعد تقول لها انه مش بيحبها وان اهلها مش هيوافقوا على حد شبهه، وبتقول لها ان ابوه قتل ابوها ودلوقتي هو في غيبوبة ومصاريف علاجه بيدفعها البطل وانه كمان مديون ليها. فبتقول لها انها هتفضل جنبه مهما حصل وانه ملوش علاقة بذنب والده، ومع ذلك اعتقد ان هو وامه دفعوا لكم التعويضات والديون المطلوبة كلها. وبتقول لها جياشم ما غلطش في حاجة وملكيش اي عذر اصلا علشان تأذيه، وبتمشي وبتسيبها. وبعدها بتقابل البطل بس مش بتحكي له حاجة وبتديله البطاقة بتاعتها وبتقول له ان كل الفلوس اللي فيها ليه، وبتقول له انا معاك وهنبني مستقبلنا مع بعض ولو احتجت اي حاجة انا هعتني بيك. فبيتأثر جدا بكلامها وبيطلع محفظته كلها وبيديها لها، ولما بتقول له يسمع الكلام بيحط الفلوس اللي معاه وبيقول لها طول ما انت معايا اصرفي وما تقلقيش ولو احتجت اي حاجة هعتمد عليكي. فبتقرر تساعده يحتفظ بفلوسه معاها. وفي مرة وهم راجعين من الشغل بتتفاجئ باخوها بيتصل عليها وبيقول لها انت فين؟ فبتقول له راجعة للسكن. فبيقول لها طيب عامة انا هنا في المدينة. ولما بتسأله انت فين بيقول لها في مكان كده وشايف ولد وبنت ماشيين ماسكين ايدين بعض، هو ده انتي؟ لسه هتتكلم لقيته واقف قصادها فقعد يقول لها طب بصي خلينا نقول اني غبي وخليني اساعدك في اعذار، هل هو اعمى ولا مشلول ولا سكران؟ قوليلي كنت ماسكة ايده ليه يا غالية؟ فقالت له ينفع نمشيها سكران؟ فالبطل اتدخل وقال له باختصار انا حبيبها. واخوها من الصدمة ما كانش مستوعب
تستوعب، واخوها وصلها للسكن وجه نزل عجن في البطل، وطبعا البطل كان ساكت ومش بيدافع عن نفسه، واخوها قال له انت عرفتها وهي طفلة ازاي بتحبها دلوقتي؟ فالبطل اعتذر له، وصديقه قال له روح اغسل وشك وخلينا نمشي، والبطل قال له انا كنت هعترف لك بس كنت منتظر الوقت المناسب. فاخوها قال له انت عارف انها اختي الوحيدة واني خايف عليها، ومع ذلك كويس انه طلع انت اللي بتوعده مش حد تاني. ولما رجع البيت قعد البطل يقول له اختك هتنفخك لما تشوف وشي، فتوتر سانجي وقال له اضربني انا راجل عادل، وزي ما ضربتك اضربني، وفعلا ضربه بوكسين على خفيف. والبطلة كلمت البطل وقال لها اخوكي تقريبا اقتنع. وتاني يوم البطل راح يوصل البطلة، فلحظة تعويره وراحت لاخوها تضربه واتخانقت معاه ومشيت، والبطل قال له ما تقلقش انا هلملك الدنيا معاها. ورجعت البطلة بعد شوية واخوها قال لها انا وهو خالصين من امبارح لان خليته يضربني زي ما ضربته. كل ده والبطل واخوها بيضحكوا على البنت الطايشة، وقعدوا وتصالحوا كلهم وقرروا انهم هياخدوها ويخرجوا. وفعلا خدوها وراحوا سينما واكتر من مكان، والبطل والبطلة كانوا مقضيين الوقت مع بعض. بس لما شاف ان البطل بيرجع يسهر في الشركة علشان يعمل الشغل اللي كان مأجله علشان يبسط اخته، حس انه مطمن عليها معاه، وقال له انا مش برخم عليها، انا بس خايف عليها من ساعة الولد اللي كانت بتوعده على النت، وخايف لحسن حد كمان يجرحها، علشان كده لو فكرت تجرحها انت حر وهوريك. ولما البطل عرف ان جانج قابلت البطلة من زميله اللي شافهم صدفة، راح قابل جانج وقال لها انا ساكت قبل كده بس مش هسكت لو قربتي من البطلة. وبنروح عند البطلة في شغلها، وكانت بتحضر اجتماع، والرئيس ما كانش عاجبه العرض بتاع مديرة البطلة، ولما قعد يسأل البطلة عن رأيها قالت له ان عندها فكرة، ولما قالتها عجبت المدير جدا، وقال لها تعمل عرض والمديرة تعمل عرضها ويقدموه قدام العميل وهو يختار منهم براحته. ولما بيخلص الاجتماع بتهزقها مديرتها علشان اتكلمت وعرضت فكرة من غير ما تستأذنها، وبعدين قالت لها مستنية ايه من واحدة بتسرق حبيب واحدة تاني، وبتمشي وتسيبها. ولما بتخلص شغل وتطلع تشوف اخوها وهو جاي يودعها لانه هيرجع خلاص بعد ما اطمن عليها، ولانه عنده شغل تاني فبتتضايق انه هيمشي وبتقعد تعيط، وهو بيبقى مش فاهم مالها دي بتعيط ليه، وبيقعد يحاول يهديها وبيسألها هل في حاجة في الشغل حصلت. ولما بيجي البطل مش بترضى تقول قدامه هي متضايقة من ايه، وبتقول ان اخوها اللي مضايقها وانه اخد فلوسها ومرضيش يرجعها لها. بس جياشيو مش بيصدقها، واخوها بيقول له انا همشي اتعامل انت معاها. وبيقعد البطل يتكلم معاها ويهون عليها، وبتقرر البطلة تتجاهل كلام مديرتها وبتعمل عرض تقديمي حلو، وبتعجب فكرتها العميل وبيختارها كمان، وبيشكرها المدير وبيقول لها انه لما يتم المشروع هيكافئهم كلهم. ولما بيجي وقت اجازة وطنية كده عندهم، بتقرر سانج تشي انها ترجع علشان تشوف اهلها، وبيقرر البطل انه هيروح بعدها بيوم علشان كمان يقابل اهلها. بس مامتها بتسمعها وهي بتتكلم مع حد في التليفون وبتقول لباباها، وبيكونوا عايزين يعرفوا هو مين. ولما البطل بيجي وبيقرر اخوها واصحابه انهم يتجمعوا، بتلزق لهم البطلة وبيفضل اخوها يرخم عليها وبيقول لها صح، علشان كده زمان اما كنت في الجامعة كنت بتلزقي علشان قال ايه تساعديني في النقل او تاكلي معايا، وانت اصلا كنت بتيجي علشان صاحبي. ووقت العشاء بيتكلموا كلهم وبيعرفوا ان جياشو بيواعد البطلة، ولما البطلة بتشرب بيرجعها هو البيت ومش بيكون اخوها معاها، ووقتها بتشوفهم امها وهم مع بعض، وبتتكلم معاها ان جياشو ولد كويس بس مشاكل اهله ممكن تأثر على مستقبلها وان هي خايفة عليها. بس البطلة بتحاول تطمنها انها عارفة وهتقف جنبه، ولكن مامتها مش بتقتنع، وبيقرر ابوها ومامتها وهم بره في مرة يبعتوله يقابلهم. ولما بيجي بيقولوله انهم بيحبوه، عارفين ان هو شخص كويس، بس وضع والده واهل الضحية اللي كانوا بيعملوا له مشاكل والحاجات دي كلها ممكن تضر بنتهم، وانهم مش عايزين ده يحصل معاها، وانه كبير وفاهم اكتر منها وعارف ان الموضوع مش سهل. بس البطل بيتكلم معاهم ان حالته المادية دلوقتي استقرت كتير، وان اهل الضحية بطلوا يقربوا منه، وانه متفهم خوفهم ده. ولما البطلة بترجع من بره بيقول لها باباها ومامتها اللي حصل، وبيعرفوها انهم كلموه انهم لسه خايفين عليها، فبتتضايق جدا ان كل اعتراضهم على الظروف هو ملهوش ايد فيها، وانهم هم نفسهم بيحبوه معجبين بيه وهي بتحبه بجد. وبتقوم وبتتصل بالبطل وبتعتذر له لو اهلها قالوا له كلام جرحه، وبتقول له ما يركزش مع كلامهم. بس هو بيقول لها انه ما زعلش ومتفهم
وبيفهم موقفهم كمان، وبيقول لها انهم ما قالوش حاجة، هم بس كانوا قلقانين من فرق السن. فبتقول له انا بس بتصل بيك علشان اقولك انت انسان عظيم انك قدرت على كل ده، وان موضوع اهلك انت مالكش علاقة بيه، وانا هتحمل معاك اي حاجة وهعتني بكل حاجة كمان. فكلامها بيأثر فيه قوي، بس بيقول لها ما تقلقيش وما تعمليش مشاكل مع اهلك، وانا للاسف هرجع بكرة الصبح للمدينة علشان عندي شغل ضروري، وانت خلصي اجازتك وتعالي براحتك. فبتخاف البطلة انه ممكن يكون بيبعد عنها وهينفصلوا خلاص، فبتقرر تاخد الرسائل اللي كانت بتكتبها زمان وهي صغيرة وبتسافر له هي كمان، وبتتكلم مع اهلها انها مش زعلانة منهم ومتفهمة كمان قلقهم، بس هي كبرت وليها الحق انها تختار. وبتقول لهم حتى لو مش بتثقوا في جياشيو، ثقوا فيا انا بنتكم وانتوا عارفيني كويس. ولما بيعرف البطل بيروح لها المطار، واول ما بتشوفه بتعترف له انها كانت بتحبه من زمان قوي، وانها ما كانتش بتواعد حد على الانترنت اصلا، وبتوري له الرسائل اللي كانت بتكتبها زمان، وبيقعد يهديها وبيقول لها انه عنده دلوقتي صاحبة واحدة، وبعدين انت جاية كل ده علشان تعترفي لي بده؟ قالت له انها فكرته هينفصل عنها على التليفون فقررت تجيله بنفسها. فبيضحك وبيقول لها ايه الكلام ده انا كنت هخطفك اصلا لو اهلك رفضوا، وبعدين اما قلتلك على حل انا كان قصدي ان هسيب المدينة واروح ابدأ شغل لوحدي في المدينة اللي اهلك فيها لحد ما تتخرجي، علشان لما تتخرجي تكون كل حاجة جاهزة، واهلك يا ستي انا هكلمهم واقنعهم كمان، فما تقلقيش من حاجة. وبيقرر البطل يستقيل فعلا، وبيروح يكلم مديره ومراته وبيقول لهم انه هيفتح شغل لوحده في مدينة البطلة لان اهلها خايفين عليها، وبيقول لهم انا عايز اجتهد علشان اطمنهم وعلشان انا عايزها تطمن هي كمان. وبيقول لهم لما هيستقر وضعي هقدر اهتم بكل حاجة تاني. فبتعرض عليه مديرته انه ممكن يبدأ الاستوديو الخاص بيه، وبيكون تابع للمقر الرئيسي لشركتهم، وبكده ندعمك انك تحقق حلمك بسرعة. واول ما بيطلع من الشركة بيجيله اتصال ان حالة والده بقت سيئة جدا، فبيروح يقابله وبيقعد يعاتبه وبيتكلم معاه، وللأسف ابوه بيموت، وبتفضل البطلة واقفة جنبه وبتدعمه، وبتروح معاه تزور قبر مامته، وكمان بتوعده انها مش هتخلي حد يضايق البطل طول ما هي موجودة، وبيفضل الابطال يقضوا وقت حلو مع بعض وبتساعده يتخطى حزنه، وبيحطوا قوانين بينهم لعلاقتهم وهم بعيد عن بعض، لان البطل خلاص هيسافر لمدينة البطلة علشان لما تتخرج تلاقي كل حاجة جاهزة. فبتكون البطلة زعلانة جدا انه ماشي، بس بتدعمه وبتركز في دراستها، والبطل بيركز على شغله هو كمان، وبيقرر يشغل صاحبه جوانج معاه. وبيقابل اهل البطلة تاني، وبيكون اخو البطلة معاه وبيتكلم معاهم وبيطمنهم انه هيتحمل مسؤولية اخته، وان السنتين دول على ما البطلة هتتخرج هيبدأ يجهز لحياتهم مع بعض. وبيفضل يتكلم معاهم عن قد ايه بيحبها، وهم بيقولوا له لما كلموه في موضوع عيلته فده لانهم كانوا خايفين ان ده ممكن يأذي بنتهم ويأثر عليها، بس طالما انت وعدتنا انك هتعتني بيها وتحميها احنا مش عايزين حاجة تانية من الدنيا. وبعد فترة بتعرف البطلة انها فازت في المسابقة، ولما بتطلب من البطل انه يجيلها يوم تقديم الجوائز بيعتذر لها لانه عنده شغل مهم في اليوم ده، بس يوم الحفلة بتتفاجئ لما بتلاقيه بيجي وكمان عامل لها مفاجأة. ومش بس كده، ده هو كمان اللي هيسلمها الجايزة بصفته ممثل المشروع، ولما بيطلع علشان يقول الكلمة بتاعته بيفصل في نص الكلام وبيتحرك علشان البطلة تعرف تصوره، وبيقول معلش يا جماعة اصل حبيبتي قاعدة ما بينكم وبتحاول تصورني ولكنها مش عارفة بسبب ان في واحدة صحفية واقفة في النص. ولما بيتعرض الفيديو بتاع العرض التقديمي بتاعها بيكون مقتبس من قصتها هي والبطل، وبتطلع تستلم الجايزة وبيتصوروا مع بعض، وبتعدي سنتين وبتتخرج البطلة هي واصحابها وبيحتفلوا وبيتصوروا مع بعض، وبتكون بتجهز مع اصحابها مفاجأة علشان حبيب صاحبتها نيان جه يتقدم لها. واول ما بتيجي صاحبتها بتتفاجئ لما بتعرف ان المفاجأة اللي جهزتها دي ليها هي اصلا، والبطل بيتقدم لها هي، وبتلاقي ابوها وامها واخوها كمان موجودين، والبطلة بتوافق طبعا وبيتجوزوا وبيعيشوا بعدها في سعادة وهنا. ولحد هنا بتنتهي احداث المسلسل. لو المسلسل عجبكم ادعمونا بالاشتراك في القناة وسيبوا لنا رأيكم في التعليقات، ونشوفكم في مسلسل جديد.